عند آلاف من أهل السنة رجالا ونساء، وحملوني أمانة. قالوا لو نفد من أهل الإسلام من ينصرنا استنجد بروسيا، استنجد بأي إنسان ينقذنا. حملت نساؤنا سفاحا في السجون. قتل أهل السنة ومحمدا ونبيا، حرقت اللحى يا شيخ، وضع في أدبار الشيوخ. طلب مني أن أحكي نكتة على أمي عائشة وعلى أبي بكر، فأبيت فبصقوا في وجهي، فوضع النجاسة على لحيتي. انقذوا أهل السنة ومحمدا ونبيا وإسلاما. حملت نساؤنا سفاحا حملت انقذوا أهل السنة، انقذوا أطفال أهل السنة. سحلونا في الشوارع، حرقونا لأنك في عمر وبكر وعثمان وما زلنا من أصحاب رسول الله ونحن في السجون. قالوا احكي لنا نكتة عن عائشة، قلنا لا، فقطعوا أصابعنا وقلعوا أظافرنا. يا شيخ إني أحملك أمانة، اللهم اشهد إني بلغت. رأيت فتاة تغتصب وتقول والله أنا باكر، والله أنا حافظة القرآن، ثم قالت تنادي من يذهب إلى رسول الله ويقول عز الرجال عز الرجال. عرض رسول الله ينتهك يا شيخ. اسمع، بلغتك وأنا لا زالت أعراض الحرق على مكان حتى في جسمي، لأني فقط ابني اسمه عمر وبنت اسمها عائشة. لقد حرقوا طفلا في الفرن ووضعوا عليه البصل لأن اسمه عمر، عمره 3 سنوات، وقدموه لأبيه. ماذا؟ اللهم اشهد، اللهم انقذنا. هل من مغيث أم من معتصم يغيث؟